صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى رؤسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى رؤسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى رؤسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى أفصح الخلق لرب الأرباب صفوة الصفا لباب اللباب فهو عروس عاتق الكباب إليه طار قلوب الأحباب حتى وقفت لديه في الباب ترتجي منه قربا والنصرى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا أفصح الخلق لرب الأرباب صفوة الصفا لباب اللباب فهو عروس عاتق الكباب إليه طار قلوب الأحباب حتى وقفت لديه في الباب ترتجي منه قربا والنصرى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روح الوجود حياة الكونين صابح الوجه كحل العينين أبو البتول جد الحسنين صاحب الصدق ثانيه الاثنين صاحب بدر صاحب حنين صاحب غار ثور وحراء روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى لتيقاችሁ እስቲ ወዳጃ የዱረው ነው ወይ ዙል ሒጃ ፊት ያወጣልኛን ሁሉ ሐጃ መዲና ስሄድ ያረገኝ ቅንጃ አልመሰለኝም ነረኔ ስንጃ ምን አለ አንድ ቃል ሲሄድ ቢጠራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى መዲና ገቢው በባብ አልዓንበር ሲሄድ ቢነግረኝ ምን አለ ነበር ሰላም ቢልልኝ የከውኑን ጀንበር ያን የሌለው ማማሩ ድንበር መሸሻችንን የረሕመቱን በር ያን ያደገውን ፊ ኡም ልቁራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى ያንን ደግሹም ያኔ ጠይባውን ያን ባለ ዘውዱን ባለ ሀይባውን ያን በሻሻውን ያን ደባባውን ያንን ናፍቆቱ የሚያባባውን ሸውቁ በዲላለ የተግባባውን የሚያረገውን ውዱ ሱካራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى ያንን ደግሹም ያኔ ጠይባውን ያን ባለ ዘውዱን ባለ ሀይባውን ያን በሻሻውን ያን ደባባውን ያንን ናፍቆቱ የሚያባባውን ሸውቁ በዲላለ የተግባባውን የሚያረገውን ውዱ ሱካራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى ያ ሙጅተባውን ያ ሙስጠፋውን ቤቴው ተከውኑ ያን የጠፋውን ተውሒድ አልሞቶ ኩፍር ያጠፋውን የሕክማውን ቤት ያንቀልጣፋውን የዒዙን ኩታ ያን ያጣፋውን ያን የደፋውን የኑር ጥሩራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى خير الورى عليك يا خير الورى ያንን ባዘል የነገሰውን ፈይቱ በእኛ ላይ የለገሰውን ፍቅሩ ተኛ ላይ ያልታገሰውን ጌታችን ወዶ ያሞገሰውን ከውኑም በኑሮ የደጎሰውን ያን ረውዳውን ደጎ ሙሽራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى روسا قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير الورى صلى الله عليك يا خير الورى ያን እንደ ፀሐይ የሚያበራውን መደዱ ዘንቦን አላባራውን የከውኑን ዳኛን አባዋራውን ዓለሙ ለሱ የተሰራውን የኑሩን ነባቱን የጠራውን የሚጠራውን በአሕባቦች አጥራ ሮሳ قبة الخضراء صلى الله عليك يا خير